اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. يا رب أعطني بقدر نيتي، فإني لا أنوي بأحد إلا خيرا، وارزقني أجمل مما أتمنى وأكثر مما أتوقع وأفضل مما أدعو. اللهم في هذا اليوم وليتك أمري، فأعوذ بك من سوء حظي وضيق صدري وفراغ صبري. يا رب اجعلني ممن نظرت إليه فرحمته وسمعت دعاءه فأجبته. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم شفائي ودوائي، فأنا العليل وأنت المداوي، أنت ثقتي ورجائي، واجعل حسن ظني بك شفائي. اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي وراحة في نفسي وتيسيرا لأمري. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب يعقب الحسرة ويورث الندامة ويرد الدعاء ويحبس الرزق. رب إن كان هناك ذنب يحول بيني وبين تيسير أموري فاغفره لي. اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري، ولا تخذلني بقلة صبري، ولا تحاسبني بقلة استغفاري، فأنت الكريم الذي وسعت رحمتك كل شيء. يا واسع العطاء ندعوك أن تطهرنا من جميع السيئات، وأن ترفعنا عندك أعلى الدرجات، وأن تبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنه لا طاقة لي ببلائك، ولا غنى بي عن رحمتك، فاكشف به ضري وخلصني من هذه البلية إلى ما وعدتني من رحمتك، انقطع الرجاء إلا منك. اللهم أنت
كشاف الكرب والبلوى وأنت رب الآخرة والأولى فأغث يا غياث المستغيثين عبيدك المبتلين يا شديد القوى وأزل عنهم البلاء والأسى والجوى اللهم أعطني من الدنيا ما تقيني به فتنها وتقيني به عن أهلها ويكون بلاغا لي إلى ما هو خير منها فإنه لا حول ولا قوة إلا بك اللهم أسألك نعيما لا ينفد وأسألك قرة عين لا تنقطع وأسألك برد العيش بعد الموت اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلى إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا غائبا إلا رددته ولا مظلوما إلا نصرته ولا أسيرا إلا فككته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين اللهم في هذا اليوم اغسل قلوبنا من أوجاعها وارزقنا من فيض كرمك سعادة لا تنقطع واشرح صدورنا ويسر أمورنا اللهم صبحنا صباحا تنشرح فيه الصدور وتقبل فيه التوبة وتتسع فيه الأرزاق يا خير من سئل وأكرم من أعطى يا حي يا قيوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد